ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. إجبرنا تسعدون يرى الله ندو فارندو يشاي بنيايا برنا كافر نينجا تبيخي غادي بيتا يشورو دو نيانتي اودي كدنكا الله تبرنتما تسعدون كغني سغني اودي كدنكا ما ولا تلونا على احد كان تعال خفل فاني شرباني شوا bani si wurno anga kisini mo be nan cey giden kama kante mile ne kante sere so kante ar sere bani su fayi war rasul allah farenke ma wurude la allah farenke ma sikki war rasulu yad'ukum allah farenga khafili agatini ilayya ibadallah ay allah kum kharikatina khamara allah faren dar kadu asu wurno nan cey giden kama ga kisini mo ko ya الله أكبر. نعم. والرسول يدعوكم في أخراكم فارنا خليكي خفل لبني فأصابكم غما بغم الله دخل كتاب دي شنوينا شنوي كمايا أدخل كتاب دي شنوي كمايا بمعنى إذا قد كريمنا خجوجي خكم الله اللغة نابرين شنوي كمايا لكي الله دكنيا لكي لا تهجنوا على ما فاتكم كنا واشي شنو كبه كده قفري قال لك اللغة النابرين كنا واشي شنو دو كم باتنا بمعنى ولا ما أصابكم جوجي دو كريم دو كده كده قدي كنا واشي شنو دو كم كباتنا نعم والله الله خبير الله نيندانا الله نتوانا بما تفوفو سوى تعملون كذا كنيا نعم وشرط عندي ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. عندك آية وركندة حروف الهجائية كم تلك دو حرفك شكل شوك آية فينت نبات ترتيبي غادي اني ما جابي نتا أنا نقوم باي تمثيل كده على كوشي أنا شو ولا نقوم أشوانه كياكل حروف الهجائية نعم ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمانة ثم أنزل أمانة الله رنا دونتنا غنيان كاندي عليكم خكما من بعد الغم شنو ينفعل ما نقولي كوتا يقول سرنجا بن كريمها نا سرنجا بن يوجي مها الله رنا لا ما نغنيان كاندي كما شنو ينفعل يا nu asam tigo na tigo ngariya anga gajangin no nga jihadan do tigo ngene Allahu akbar Abdullah bin Mas'udi ati gajangin no nan tigo kengira Allah ya ati khasallen no nan tigo kengiri shaytaniya anga tigo no sallen no ma ke shaytani agolle ni jankan no gajangin no nga tigo kenna Allah ya kengira Allah ya khasallen anga tigo shaytani Abdullah bin Mas'ud ande kenko yen Allah da tigo meriya gadanga mariye me to tigo na tabe ni to tigo no yani amudu ken tigo ganya bane khairi nyanya mene makenya fi la penyanya ha yani yakhsha an-nas yakhsha taifatu minkum tigo ke ay jamaay ko farni gilli khaya ko nin tigo
gadangen no nantigo koni kani kunga ahlul imani wal yaqini wat tabati wat tawakkul as-sabiq kwantigo ahlul iman wal yaqin mu'minini dan kana kutemu wat tabati sabatin tayammu wat tawakkul as-sabiq ado tubu yen Allah kama afotongunde yani kunyantigo kwa amutu kenten diralla ya kasalle janga tigo su mina shaitan kendir shaitani na'am wa taifatun jama'i Allah faren chai bani kuno ko kunna munafiqin nyara kadi ahammati anfusuhum kunyon kini nyandi amin ta ko dinan ta tigo imene munafani kuma tigo de mu'min khalisin to kwan tigo munafiqin ke na hammi kan chondo me ngado tigo gantama kafri ni khata ma yaga kerni tigo anken tigo no kenga kammo kuga tigo mumi nyani ya idan kana ko nyani ke Allah ya amana khibare nyemiya yazunnuna billahi ghayra al-haq munafiqini ku ina tonguntana ina kenya jiki katalla tonguntana ni manne nan dalla ta farinde ma ha tonguntana ina kenya jiki katalla ya falan jannal jahiliyati jahilahum jikki bre ina kenya jiki katalla ya يقولون يتني هل لنا من الأمر من شيء إن تكوفا غير كله خبارة سمران توكوكما توكوكما محمد مكتا أغنو يلان كوبا مغوبة ونانيا كلنا يعني يمانكا كمران تنتوا خبارة سمران تنتوا قل إن الأمر كله لله أنا تدعنا كذا خبارة بمورنو كذا مريء بمورنو كذا يمانكا بمورنو الله نشرني أنا يمانكي ما كنا هذا خبارة سمران تنلا الله فانت سيرسما عشان الله ما يخفون في أنفسهم ما يفهمون لي يسون من نقول لا يبدون لك إذا تكلم عن بندن دين أنكن عن النبي دعنا هنا من نقول لي يسون من نقول منافقهم مقول تاني يسون من نقول إذا كان عن بندن أنكن عن النبي كنا ننتي منافقين يعني يقولون لو كان لنا من اللي فليا لون يعني يقولون لو كان لنا من الأمر شيء يوتنا غاني خواري مرانتي غنوا يمانكا مرانتي غنوا مري مرانتي غنوا ما قتلنا هنا ومن يتقوي ركاب نيغورا غني غو كرني كندو قل محمد اني جابي ان انتدنا لو كنتم في بيوتكم هل غدنا مدينه نغنا خكان نغنا خكم بن نغنا لبرج الذين والله ما يمون غبي كومبون دي كان دي دبه ناندا غجا كتب عليهم القتل الله قد كرندن نجبين إكما يبكنا نجدا جايكا كلا نجدا إلى مداجيهم نبي خبرين نشكتا نبي خبرين نشكتا نعم إلى مداجيهم نجدا خبرين نشكتا ولي يبتلي اللهم ما الله قد فنك نخني نجار بنا بندي في صدوركم كنا قصون من وجل منافقون ado mu'mina kuma wali ma inshallah ma fi qulubikum man la ga fon kanye na khanye na khalasi na bandandi kenga ka sondu mo gelli mu'mina kuma wallahu alimun alla ni tuwana nga bijati sudur ti sondo mun jatinga ti sondo mun bundra fininga na wutu summa anjala alaykum min ba'dil ghammi amanat na wutu nga katere يعني حروف الهجائية كتامبل لنعرفون بتسوي شو الكيان شو أنا هم إن كلا شو مارك يمتو إن كلا شو مارك نعم فهمت كلامي أوكي شو ما ممكن شو تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان شروبني قد فلقوا يقلقكم سلامي يا جروب نمبلي غمو كوتا جمون بلي غمو كوتا محمد جماعة أبو سفيان جماعة أوت أما بدري يوم التقى الجمعان محمد جماعة أبو جهل جماعة أودي كنا محمد جماعة أبو سفيان جماعة كان أودي كوتايا إنما استجلهم الشيطان شيطان عندي إبرة كندي شيطان عندي إدرين خساندي
شيطان عندي إيديني ها إنما استزلهم الشيطان زلل يعني فين برسكوه نعم ببعد ما كسبوا كي الجنوب ينقنيا كن يغني قوي قال الله فارنا مر خنن شوخي يغد مركز كورا يغد بندان كدي نوكو كورا الله فارنا دي تافوني نو يعني كن جنوب نيغوان سي بمعنى وجمون في لغم كوتا غنيا ورانو nka wala qad afallahu ankum Allah ko niyam paka makaw bawo kanyi gajang Allah danga makanya fe Allah ko niyam paka makaw inna Allah ghafurun halim Allah ni junubu ni kabandangnya Allah ni nokhenya ya ghafurun halim ana gatu an Qur'an ni ko inna Allah ghafurun halimun ana gatu an Qur'an ni ko na يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا مؤمنين يا خبني كتوم دي تلاي نانتون تي الله كتابنا القرآن الكريم نانتون تي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم كما غنيا كو يمم محمد كوبني كافرا تلايا نان كافرا تي الله كتابنا نان كافرا تي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم وقالوا لإخواني ويجي أخي لنا أخي كوبي يعني إذا ضربوا في الأرض يجنا سافر ينقونا جاغوندن دعنا ولا يجنا سافر ينقونا جهادون دعنا يجكرا يعني أو كانوا غزة ولا يجنا جهادون قرانوا يجكرا ولا يجدي كري كافر نقول إنما نقول نمشي سبعينات لو كانوا عندنا ما ماتوا أفاي wati maka daga mo iboro tiga mela afa ifa daga ifa kara iganya kafino yere ga madaga imanyi kalla afai o ma kutilu ganti manyi karni yeji Allah jalika hasratan fi qulubihim kudu Allah na ike digane do bolle kenen ni sey sonno mun no wallahu yuri Allah ni drandana wo yumi to ani karindana isa tanyantinne hari ganya ino kwa isa tangana kalla baniya magana لو كانوا إننا ما ماتوا وما قتلوا يعني قارنيا يا والله بما تعملون بشير أو خلنا قال والله بما يعملون بشير بالياء والطاء كذا فوقنا الله يشوتو إذا فوقنا الله يشوتو الله يأخذنا يعيتو نعم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون أو غرنا مما يجمعون أو غرنا مما تجمعون خلنا كتو في الله نعم ولئن قتلتم يلي كنا خكر جاد النقونا في سبيل الله الله كل النقونا الله دينا مرجين تاخو الله دينا ديمان دين كل النقونا أو متم ولا خكر خبويا دون كما خشورون كما لمغفرة كيشونا كنا جنوب غفرين دنيا من الله نجل الله ورحمة أدو هني أدو نيما خيرو هن نيما جنب غفريه خيرو كن يمبسو مما يسمعون جنانت الدنا دانك نابرو قوري بخاقا كفميا نتاخوندي خاقانتا يعني نفقنا الله كل النخونا يعني جنب غفريه الله نان جنب غفريه الله نان نينا جادونا كن يمبسو دنا كي نابرو بخاقا كفميا خاقا غاردن خاقا تاخوندي نغانتو فسرون خاقا الخيامان كوتا نعم ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون يلي خدنا كرقبو يدون كما أو قتلتم واللي قد خكري جادون نقنا لإلى الله تحشرون الخيامان كوتا ناري خشودي نانك فيمي الله جمعنا خانيا أنك كرقرم مغشو أموت بسيفي أو أموت بغيره تعددت الأسباب والموت وحزن شو قانا دكيناكو أموت بسيفي أو أموت بغيره تعددت الأسباب والموت وحيد نعم يعني يلي كنا خدنا عند خكر جادوما ولا خدنا كرخبوا يا رب ما كشورون كما لا إلى الله تحشرون خليني ودينا كفمي الله جمعنا كان يباني الكلام كوتنا نعم
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فلنت لهم أنغد ورانكين النبي أنغد نو كافر نيكودانا أنغد كفدي فوفو فشوا فبما رحمة الله أمنا فبرحمة من الله ما كان صلة زائدة فبما رحمة الله فبرحمة الله لنت لهم فبرحمة الله لنت لهم أنغد نو كافر نيكودانا نانتا تمغا يانكا إدانا نانتا جيكون تيروندي أنا فهمت dimana an kenya ti Allah yimme ne manda hinne nya ga kinya mako Allah yimmi anda anya hinna na ya yani kenya ti an ga nya sharne duna sere tukida Allah farin ne nya ne ko Allah farin te buttu de aga butu to abuta Allah da hay me jati nganta buttu aga butu su abuta Allah da duk kenya lati farin danga an ga wore an ga nya sharne kundu an ga ndu mo no soron danga an ga tege jikun ciro ni Allah ne hinne nyande kenya kwa Allah ne man nyande kenya ya wala funta fajjal anke ngande bi galli anganya tege jikku barakat anga langanya fajjal yani tege jikku burgume ghalijal qalbi ancondo men barakat men ancondo men kawante ngani la fabdu miya ulika ancoro ku suni la to no bakane suni sakini bakanga angana nya yimmanke angana nya khristian nya sernenya maga nya sero koto yana sero ko urnanga kangana nya sernenya baneta ita urnanga ishukindo nanga ala ti faranda anganya antege jikumbure ngani ancondo men kesatto ngani ancondo men baraka la faddu min hawlika ancondo tuni sankini bakanga isuni bushini bakanga isuni wurnu bakanga ala de ko faranda ngo kendre anganya kanan kenta maganya sondong kawan tugunge la sondong kawan ta kuma la faddu min hawlika fa'fu anhu serebe ganan toro annan yampi kaman ni maka wastaghfir lahumullah annan yille qadi annan la nyaagi daga nanta ni junubu ni ka kafri khamine wasawiruhum fil amri angana ni fofo nyana annan toro te waraya angana ni fofo nyana mbani makawti tan ni ko la nga debar ni kundu de an toro te waraya ita adamare menni shoro sikia adamare menni shoro sikia sharatim mante sharatakhande khafu baladuro sharatim mante niko hakile nganga tuwa ngam angana ni fofo nyana annan toro tuka pame ya kana ko ni anya ni sharatim mante aka hakile nganga tuwa ngam sharatakhande niko angen kawanga kile ndan tuwa kunya antan pi shawara na cer antan pi ko yicer angen ni cer kete takhande nyala ngam timme ko ni baladuro khafu hakile tananti fi ko ni cer abada kin ku menyano ko ngene baladuro ne anke hari barakul nya pasaka ba o yillum pasi barakul ngene na gana na kenya ni wasawiruhuma manongora wasawiruhu fil amri fa iza azamta khayalna na fankekuma angana mulana golle de dabari anda koyi amare munga jarakhande ngabo dabari maka dabari fatawakkal ala Allah annan tugo Allah kama anna dabari ala tugo Allah kama kita ba me mugi manya jarakhande ngabo fatawakkal ala Allah tugo Allah kama o na inna Allah yuhibbul mutawakkilin Allah ne tugo no nyamu sumun to sumun bantna الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن يشركم الله الله غنا خيدا الله غنا خديما فلا غالب لكم ني دانان تكيدني خدا ngaraga khanini donc Allah da ide nya kankota yi Allah da demande nya mumini ni da kankota ada mumini de kankota badri kota makanya fe badri kota
Allah da kafir ni lokondi na mu'minin ndema mu'minin da tanyere sharia kariba ka kafir ni nga na tanyere jogi na tanyere kitidulla donc kenya in yansurkum la fala ghaliba lakum kana dhalika yawm badr wa in yakhzulukum Allah gana khasha khamundi na yagundi na kharoko faman zal yansurkum kun kanya me gani jara ka de mana donc Allah da mu'minin ja khamundi kan kota o di kota ba di tanyere kare baka mu'minin na matana kenya o di kota ya in yansurkum la fala ghaliba lakum yawm badr وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم يوم أحد فمن ذا الذي ينصركم من بعده نعم وعلى الله فليتوكل المؤمنون مؤمنين فينين توغو يني فينين بيسي يني فينين سنبه على الله بانيا كما يعني الله غنو يدا الله غنا بيسي وفينينا وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون كاية قسم النجول النية بدري إذا يوكل كفمية شادي ذات تقنديني إيران دومبي يغني كفني يوكوكونا غنا أو تفو دومبي نا أرانتم مفوكوا إيران دومبي يغني كفني بدري كوتا لغا لغن نابلو كونا غنا sadi ji tagandi birengari ikori randumbe ke wala munafiqi ti muhammadu imanda kenken mutu mene muhammadu imanda kenken mutu mene la ilaha illallah munafiqi ni de sere funu foyo de sere funu fo Allah da ayin yan kadu Allah ki wa ma kana li nabiyyi an yaghulla annabi nyimme maka wana nan jambe nan pai la annabi nyimme maka wana jambe nan pai o man yakhulul sebe kana jambe anga na fay na khululu mutu yati bima ghalla anga de kebe utu gelli khululu na jambe na faye na angari ni tay yomal qiyamah ko angari tay de angari tay naam summa tuwafa kullu nafsin bima kasabat sagal qiyamah ko tanga iwo yonkinte suragana nan tuga din kimmanten kinanga anga de kebe kitre golli kinano ko nga serebe gana khululunya nan jambe nan pay yaati bima ghadla angare kebe fay anga jambe ki kebe ya angari ni tay koyi yomal qiyamah al qiyamah ko tanga summa tuwafa kullu nafsin kam palle iwo yonkinte shut kimmandini ma katabat angare kebe kitra golli dunano ko ngel gelli khairi ndo bone wo mu yonkinto ku Allah ko moku la yujlemun Allah ti tonyana ti ari buccinne ya Allah baranti igo yogoyi ati kenem ike yemulina nya yimmanke ma Allah bare jangana ya yime ati keda ngori nyoko menga tiena kandunga ga kharunu ati tay manga kumulla nak nya yimmanke anganya yimmanke kananke shu anna fonni gana kulu Allah ganno bagay kan yimmanka ko mayade kananga ko mayade ay sira ke no nga yugo ke to sira ke no nga awa adi ay sira ke no yani yugo ke yani anyamulina nya yimmanke nya Allah parenti atinga nya na yimmanke ya atirangeri wala khamango dangari nyogo menga tingina pandunga ga khor maranga nyogo menyi ga khululu yugo timaki nya yimmanke atinda ngaranta nya na yimmanke kananga kumanya de kananga ko warno tango ko na serenga na khamango ta nyogo menga tingina aga khar jekenga tingina aga khar ka ja khan khasa khan ko serenga nyintu nga bugu ndabate nga di fek angana fumbe ko ina rona kanu ngal kama andari ni dunana nga ya gunu fa yen maya haranga na serenga pe ya ayi tu yambu gumu ndangal kama ko ta ashuti ni kege nduna asali ani selim pe ni ngama ko de ndawar kitabe ma ko de ndiga me fi ndawar kitabe na mo ndaga أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير أفمن اتبع رضوان الله يلا شريبه أنغا توكي الله نيامري الله غاندينا أنغا دالا دوان ديكي أنغول لونغا
kaman ba'a bi sakhatin min Allah kenga ko serebe agada Allah butundi tinyangolunga ado Allah butenga saje katalla haraya kusro fil imbana ba intabana wama wa naru kebe gada Allah butundi ki gollunga aga wundini Allah butuntenga wure ke yem ke makan kutu bure dunke ataku noku acabati noku alagar noku jahannam ya obisal masir lagar noku mbono sabati noku mbono taku noku mbono ganya jahannam yinga Allah ganu do islam yille mun futanga jahannam royenga sakata ananya ngoda lagar noku do dume noku hum darajatun 'inda Allah wallahu basirun bima ya'malun hum darajatun golli sirnyangano nga ina meka ne daraja nga golli burnya ngano kana meka ma daraja nga ya golli sirnya ngano nga meka ma mo bede golli burnya ngano kana meka ma kununya ya yani shoronga khanta bana golli burwa shoronta bana golli sirha kada meka ne mo bede Allah na katuwa al kiyama ko tango kununya ya daraja golli sirnya ngano nga ya daraja ko ni golli burnya ngano ka iha yang kate yung ko ten Allah ganu tanga yang kate naam wallahu Allah basirun Allah ni wallananya Allah ni tuananya bima ya'maluna kifobo chu golli sirnya ngano do golli burnya ngano ka kenda bari لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لقد من الله فنن شراغده على المؤمنين كما يا الله فنن شراغ المؤمنين دغده إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم غرن الله قد فارن كاي بك مؤمنين كوان محمد صلى الله عليه وسلم الله دا كاي بك مؤمنين كويا يتلو عليهم آياته كيف فارغ الله أين كرنا مؤمنين كما ورندو كينا ويزكيهم كيف فارغ مؤمنين كلندي بك يقول برون يانغان كاتينا ويعلمهم الكتاب كيف فارغ أي مؤمنين تويندي القرآن الكتاب بين القرآن الكريم والحكمة كيف فارغ مؤمنين تويندي حديث السنة وإن في كاننا كانوا مؤمنين كونيا لفي الضلال المبين يغني سانكون تا كونيا نكونا من قبل سادا فارنغارينيا سادي غانيا الاسلامي يغني سانكون تا كون بوخوريا نو بانغاتيغا الله غانو تانغا سانكون تا أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير أقلتم أن هذا لما أصابتكم مصيبة يا لك كنت نيابا كي مصيبة بيرو كودا نتيمين نخايدي كي مصيبة دوكو كتا كم مغويدي بيرا مصيبة نغدا كتا أهدي كوتا يا قتنا كي مصيبة دوكو كتا كم مغو كي جرو دانا منا قد أصبتم مثليها مصيبة بيغدا كتا أهدي كوتا خاقا مصيبة كتا دي كافر نيغا بدري كوتا نيني ما كان يفي ame mosibo doublé bawo ikuy de tanyere akari xama xima sere kitul la xama xagunqa xala tanyere kari xala tanyere jogi xala tanyere kitul la donc xagunqa la nya dublu nga ikun xalen kam ma kenya fi emen mo xalati tike mosibo do ko kita kam mo qul huwa min indi anfusikum mosibo ke akite nangiri xayme abangi mosibo ke giri xayme abangi Allah parenge de bunnan katano tankerje sere agadi ta hundi giden ko do ngati xamaga gilere kafir ni ngano ni o xato xabatenga o gana kafir ni xato farenga ni gadangin tunan ko ta suwa yam giri batenga kafir ni ngati ni diga ma giri batenga kafir ni lantini nani mo xagati tike mo simo do ko te kam o akita gille xayim ya
kay mi anda fare ga kata onno ko be kay mi anda non ngara musibo ke ga kita man na ka tirniti yani bi mana kedo ko kita kammo qultum anna hada kejiro kidan kammo kedo kita kammo qul huwa min indi anfusikum li ajali tarakikum li markaja ka anda markaji ngara ta hunno ko ngara fare ga kata hunno nga kada nongara ya kada fare nyamar kamin jo angana la fare nyamar kamin tori ta xanna musibu khoro du agaman kita duna yang kita lara ken ken anti man keno na fare nyamar kamin kuta ta wanna musibu ndugu aman kita duna yang kita lara ken ken inna allah ala kulli shay'in qadir allah ni rani allah ni kantana na fortu suka naam وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وما أصابكم فندق لخكتا قل مصيبو كريندي جوجندي يوم التقى الجمعان جمون بلي قمكوتا محمد جماعة أبو سفيان جماعة يوم أهدي كوتا كذا لخكتا قال لي مصيبونا فبإذن الله الله يمين رمون الله يمين دمي نانتي مصيبو كي خاكتي وليعلم المؤمنين الله دنيا إنا مؤمنين قاتو بكا منافقين نيا مؤمنين نتوي بكا منافقين نيا شيدين برين كانا غبو نانتي بكا خير نياني بونيته ومصيبو كي خير نياني نعم أنا كراجي أدو ما كن بدي خير كورينا ها كن خير نعم وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله عليم بما يكتمون والله أعلم بما يكتمون وليعلم الذين نافقوا كودو الله أن النافق نقاط أمتي وليعلم المؤمنين با كمبر وليعلم الذين نافقوا الله أن المؤمنين تبقى منافقين أنا منافقين تبقى مؤمنين وقيل لهم إتي منافقين كودنا تعالوا خلي قاتلوا خنجا في سبيل الله كلن نخنا قالي خرون دغا الله كلن نخنا باو عبد الله بن ابي بن سلول ada kamo sikki sharia tagandi daga medina ibarto ene udiya imada gaja khali kanga da allah killen no nga aw yidfau ila hay khaga magaja jaman ten na gabo jaman na gabo bane khana yonto ndiki jaman gabo ina kafini nakam qalu munafiqin da manako iti law na'lamu al-qitala lattaba'nakum ite ukura daga jangere wonta ga jangetu oga naga jangetu woni tede do ko batte ngane woni tokkini khaya wonti ga jangetu allati hum lil kufri yawma idin aqrabu minhu lil iman inati kedanga mas'alatul kufri hum anda munafiqini kuwade yawma idin udi kota lil kufri katta kafra kunga yani aqrabu inantinta lil kufri katta kafra kunga minhum gelli munafiqini ko lil iman katta lil iman anka amana ken kota ido kafra kunyantinta katta mu'mina ko kani mas'alatul kufri komanganati ma ra'aytu rajula ahsana al-kuhla fi aynihi minhu fi ayni jaydin masare wori kalim paramparanga ya khenga aga jindi ya makka Allah umuna shitu kaga hadisi nga ati ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthar siyaman fi shahr minhu fi shahr sha'ban ki hadisi ado ki aye ado ki nawu masaila ishwani bani ko ma ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akthar siyaman ati malla farin muri asu me ngaba fi sari kaso suno onga minu jillalla farenga fi sari shabana aga saballe gere baka man alla fare saballe gere iti alla fare ni saballe gere takani chwasuni saballe gere aga na giri sun kaso men titi makenya de donc fare ni ken takande mu man chwasuni ni
tagandi legere ke tagandi bani jana kencuma tare sunka sunga kini Allah bare maka so timman tencumi na nyama de maganta sunka so kubeni ga kasun ciki cumi ni nyama bidanya ni eji kunya dina mulo na kudalla fare ngaba iya na dina tuna kudalla fare ngaba bidanya kasun ciki cumi bidanya anga ni kin tampini khafu bida tugadi tan ngalla bani baraji tan ngalla bani nam fare ngani kaso be gani agal gaben cumi umana sota digan kanni de akimalla fare ngori asu menganga ba kaso sunno ko ngajilla fare nga aga sabana bakka aw kama qala nana قم الله ذكي رقدي بمعنى هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان منافقين فو إذا كاسا هنيا تنتني بدري فوتايا دينا مؤمنا هنا مشرع سوري كلم فرام فرنجا يا خنا ننجري جلي تنتمنا أجا جيدي يا خن بكا يعني كم مسألة نسيتي يشوني بالقرآن حديث يعني ناو مسائل نعم أقرب منهم للإيمان يقولون منافقين نتني بأفواههم تيركو ما إن فنيكم متيركونا ليس في قلوبنا كنتي شرنموا ننتي كل مؤمنين إذا قارئكم مؤمنين فتيا والله أعلم بما يكتمون إذا منافقوا كبه مؤمنين شرنموا نقونا الله يتوه أمكن تنتظر الله نعم الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين الذين يمو بينيا قالوا يغتي لإخوانهم يا أخي عندنا منافقين بيني يغتاهم مدينة نغنا يغبرتل لغجا أهدي يدو الله فارم باتنا وقعدوا يتاهم يكاني نغنا مدينة نغنا ibare mu be ni ga daga gaja ka iti wala law atawuna iga no nyamar di kan laga ma ko ti lu imani kala ha Allah ja kul ma amra ko ina nan plan fadrau al mauta an anfusikum kha yimen ta kallen yon to bakka khabikunga kada kallen yon to bakka khabikunga ma ka de ikibe kana mo be kha kallahu harangan kallan chukura nya kaman kala banya ta kada kallen yon to bakka khabikunga ma ka in kuntum sadiqina yalli tongun to gana khaya ya dul isa tanyanti me gadaga gaja Allah kille ikra ikilal janna hagume ni gata ko bartelle kaga nakar katelle janna ba wa kada Allah ku ta kala faare na'am ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الذين خما يمون تشمده يمون كوبي قتلوا في سبيل الله يغدي كري جادون نغنا يغدي كري الله كلن نغنا خما اسما نانتي كونا امواتا فرونيانيا فروفتيا بل افي احياء غرانتو نيانيا عند ربهم الله بني يرجعون اجيار جكنا شيدين furesewo grante nyani seydim pure nyonki alla no rono yeli nyen jaya nya afete nga ko celo pete mo nga aga kampini al jana no ko suga linga da aga tela janna itra munyi aji ken frese yobari ki diga me ken do badri shorobe ni ga uhudi shorobe ni ga kara uhudi ga janye te ay yogoni ka ti ay shorobe ni tanyere sherebe alla fare ngadi kini arabun qabila ni nagatia ru'lu ado shakwana ado usayyatu ado banul hayan arabun qabila ni nagatia ni igari kata Allah farenga ki kunne islami ni nyaya ana shoroki ni ndegi kala ngundu qur'ani nga Allah farende tanyere sharia chagala na kinya shu qur'an fi igara ga ida shu gari ni fita gaden do yogoni ti aye kene do kunyaya yogoni ti la anaro badri shorobe ni ga kara badri mi aswamba na shuni chaydu qur'an nyaya makanya isumba na shuri sejin furunya na aya ki ara ishutu inshallah naam فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم
من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون فرحين عندك شيء فرورد حال كونهم فرحين يسوون تنياني إنيغالين تنياني بما آتاهم الله الله قد كيبه كنيا جل نعمة يسوون تو إنيغالين تو من فضله جل الله فسمون تاقونا بما شيء فرو الله قد كرندي أغانا تيدانا خلما نمولا كن يال جانو نخونا كتا الله ناتيدانا خفن خاو خلما نمولا إناتو كنتار باني مولا igar tunan ti Allah da barfateni yade minan diga mo ina ti en kama anga buru walla ku ga fumbe mulla o de ni duna ina ni lo kerni jaadunga o de ni duna ina ni lo kerni kameta ino kerhat ku de gele kebe wori seydum pura ko khairi be do nema be do fasangu ta ko be gay ina ti ba anga buru walla mu gan diga mo o ga kebe mulla o de ni duna ina ni lo kerni hat Allahu akbar kana gati bimana farihina إنغالين تونياني سوون تونياني بما آتاهم الله الله قد خيري بيدو نيما بيدو فسامون تاقو بكينيا من فضل جل الله فسامون تاقونا ويستبشرون سيدين بروكو كندو يوسوونو يوانيغاليني بالذين لم يلاقوا بهم شروبيني كمارجي يكنا مؤمنين غنيا يوسوونو تكون قايا با يمؤمنين فوتو يغادونا يري إنكي سوون تونياني تكون قايا خا لم يلاقوا بهم كم كفيا لا هراي فينا يمكر فينا يبرين من خلفهم يدي تودو فالدنا نكو غيره يوتني كون قدنا الله خوف عليهم كوكو قدنا نيكلا يونكي غنا بكا كاننتيا خاغانتا هونتيا ولا هم يحزنون يكر فال غدي شنو يخانتيا غدي الله انت شنو يكر فال هري غنا كوري دي تودو فال كما نورو الله متكيا تيكي يكوري خبارنا يا رب يا الله قلنا هو وسع مالكنا كل من الله قلنا وسع مالكنا كل من الله أقول لك أنت تنتظر فلي الله توجهك أنت تنتظر ما الله بس كل كذا نعم الحمد لله بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين يستبشرون سيدين بروكو يوشوونو يونيخليني بنعمة كنمان دو حنينا من الله ننجري الله يا كتيا وفضل أدو فشانون تاغو أرجخي يوشوون ينغلي تفوا سيدين فروك وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الله أنت مؤمنين لغنا أجي تغادي لغنا مخلنكا إنا يبي الله ني تغادي كمان كنيا كنيا الخيامان كوتانا الله كان نقول سلو تغادي كمان كنوا الخيامان كوتانا نعم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين يموا بينيا استجابوا لله والرسول يقد الله دي فارن يمو يعني بدر شخرا حمراء الأسد حمراء الأسد بدر الشكرى يعني يجري أودي كجننا تنير سرنا كن كريمها لا تنير جوجي إمها جبريل الله فارن كتينا لو جوهنا نعون كتا جبريل دو سيمور تلو الله فارن كم نعونا أيتني كابوندا كجننا يكون شغل دي أبا وكمو كجننا يكون شغل دي الله بكاني أمري كم بو كان دكتور كافر نيمتنا بدر الشكرى إنتنا حمراء الأسد تنكو كوبني الذين يموا بينيا استجابوا لله والرسول يقول الله دي فارن يمو يجوجين تو كودي إلا بكا خلينا نقدر خلنا متنا حمراء الأسد بدر الشكر أنا فاهمك كوبني يقول الله يمو الله قد يخي يقول الله يمو فارن قد يخي يقول فارن يمو يعني من بعد ما أصابهم القرح
fom palle i jogi tongani gadi jogi uhudiya ido ken jogi ya yille gille kan nanti tele kafir ni matenga kan idel khani idi nanga jakam allah ajrun azim tugabin po khorenga lillajina yamundanga ahsanu kuben ngada golli siren dabari minhu gilliya wattaqaw igada bitangalla nyamari xamnen kutandenga tugabin po khorenga na alkhiyama kotanga allah kana tugabin po khorenga ko xam الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل الله فارنكي شروبني قدر أهدي كنيام بكده نندقى بدر الشكرة حمراء الأسر تنيرسل كنيام بريزانتي نمبغو نندقى حمراء الأسر تنيرسل إجوغين تنقال أبو الخلفاء الراشدون كن كفينيا أبو بكر كفينيا عمر كفينيا عثمان كفينيا علي كفينيا kunya da tanyiran kiran kimandi nan bugu kadi nan daga do abu shufyan do ki kafir ni ji jaman batte kadi nan daga badr shukra non to nyani amra'u al asad na fi kunya ni kadi nuaym ibn mas'ud al ashadi munafiq quran nuaym ibn mas'ud arikata farendi sai benina ati inna an-nasa qad jama'u lakum ati abu sufyan adi jama ila jama khore tan kappa may khadi nan jori ni khanu khadi ke killa ke ganari ne kanya mana dubane wo bawo tafana ngagi tanyere kari kama na tanyere jogi kama kafa shi jogi to hari fangan ta kaya har sin indari ke kille yugo sin kanya mana dubane ta nuaym ibn mas'ud munafiq yani ayam ki farandi saybani nanga inna an-nasa hadi jama'u lakum nanti kafir nuku abu sufyan di jama gore ko me gadde gamul na li kana gaide fakhshawhum khakanide imma daga kanya madubani fashadahum ake digami de mu'mini ku tallanjidi imanan mu'mina khudaya adi tallanjidi imanan to ngondi nyaya wa qalu yiti hasbunallahu wa ni'mal wakeel annana kanu fokane anna ke digame ko annan ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel mallaga dan ki keda ngakana kan mallaga dan ki satora igara ibrahima fitta yimbenga aga yakana kate yimbenga ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel igara yusuf fitta gaden nogonga aga yakana kate gadenga ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel allah faran shay beninka nuaym ibn mas'ud munafiqi al ashja'i agatiki inna an-nasa qad jama'u lakum idman najabai hasbunallahu wa ni'mal wakeel shartana girin daga abu sufyan khadi jaman ta cegata kenni mu'minina ya kenni go gatto ko nyani ma'badu ibn abi ma'bad yugo ke to nyani kenni mu'minina kenni muslimina al khusha'i min bani khusha'a kenyani Allah fare yani la idal mu'min jamu kwani ken kati abu sufyan danga ati abu sufyan ati inni taraktu muhammadan wa ashabuhu fi hamra al asad atinda muhammadu di jaman to ga hamra al asad no kunga hamra al asad ado medina na kilometer ni sediani na ko akida muhammadu di jaman to de jama goro hari solo be ni gama te uji gajanne isu butu nan kafi muhammadu nan ti wuri ni katakhala aganya mo ko be ala be na lenki abu sufyan ni yi shogono ngulu goro daga makka ikonu keri ku baka mu'mini nyani ay ku makka kede ku baka kafir nyani ay kundi me mu daga gajanne makana badri shukra amra al asad gajanne makana na فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم فانقلبوا أفاي
الله فارندو شاي بني كذا بدر الشكرى همراء الأسد فانقلبوا إفادة شاقي كتم مدينة يعني بنعمة النعمة باني من الله إلى الله وفجأة فتحون تقوم في اللو يعني لم يمسسهم سوء ترامي نمي سيكو أفاي إذا خير نسيكي شاقي كتم مدينة إذا جمو نسيكي شاقي كتم مدينة إذا نعمة نسيكي شاقي كتم مدينة فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسوا سوء أيما إذا جمو نسيكي إذا خير نسيكي نعمة نسيكي إذا كنت كتم مدينة واتبعوا رضوان الله نعتمنك يا itoki Allah ni man na itoki Allah dunga man Allah ga tinambu indaga badru shukura ijodinto Allah ga kede ko itoki do kenya batte ida Allah dunga ndi itoki da Allah dunga nya batte ngawo na wallahu zu fadlin azim Allah ni tsagunta hun kanya afsagunta ho kore gani na إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين إنما ذلكم عندك النعيم ابن مسعود ورد شيطاني يعني دواني منه شيطان كان يخوف أولياءه أنا شرون كانوا ديني بيسانا نايا شيطان شرون كانوا ديني ya ci katina mon talbo gor nya shetani nan karo dine ya ma am pinjo fa kayde anga nan pinjo fa ka ma tokkal fi wal garifu te da ngam mi ngade yani shetani gol ni shetani fo fa ni shetani bi sana ana shoronya karo dine kan kenno ay na bu masudi shetani yani mene tenya gati yalla farendi saybe ni karo dine yani abu sufyan bi injamama inma zalikum anda kadan ke shere wande agan no ay ibn masud shaytani يعني من يخوف أولياءه شيطان كان يشرون كانوا بيشارون يا نعم أو غرنا يخوف أولياءه أو غرنا بأوليائه نعم كلام جت في يعني فلا تخافوهم الله كه خما كانوا كافرين كوا وخافوني كنيك الله يا إن كنتم مؤمنين يلي مؤمنين كان خير نعم الله كان مؤمنين يا نعم مؤمنين تكنا أربعين الله فل مؤمنين كنا الله بني أنت كنا تجفوشوا نعم أنا كنا الله من تجفون شو كانوا جنا ناو أنا ساك الله يا أنكنا هاري خندني أنكنا يا أنا ساك الله تجفون شو أنكنا يا أنا كنا الله من تجفون شو كانوا جنا ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ولا يحزنك الذين أو غرنا ولا يحزنك أو غرنا ولا يحزنك يحزن أدو يحزن غرنا جتو في لانكوا يمنا مغنشنون دي يمكو بيشارعون في الكفر إذا كان يكتكافر أخون لندو أدقى منها إنا مغنشنون ديو إنهم عندكم كافرين ودي لن يدروا لا شيئا إذا أنت الله تورنا أربان إكافر أخون أربان تورنا لا يا إكافر أخوك أنت فوق نغسيني بكا الله تنكا نيوغا أخوك يا أربان أنت نغسيني بكا نعم يريد بمعنى لن يدروا لا شيئا يريد الله ألا يجعل له مع الجنب إذا كافر أقولوا الله إن عندك قانون أنتي إما قوة تكني أنا كودنا الآخرية كني تيجي كافر أقول الله إذا لا تكن تخويا إذا الجنة تكن تخويا تكن كذا نفس الآخرة الآخرة ولو ما جابوا ينا كتير لنا الكلام كوتنا عظيم كأننا كتير كورة جني الله كانوا تنار سيانا سيانا كتير إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم شربني إذا كافر أقول لك أنا أفراه يعني مؤمن أخونا بينغا كيري بالإيمان بينغا كيري إذا كنا بقولوا مخا بينغا كيري إذا كنا وط الكفر بينتا يكون أما بالإيمان كيري بينغا جي إذا كنا بقولوا مخا بينغا كيري إذا كنا وط أما لا يدمو من أقوم بقدوما أنا كافر أقول كن فراغون لنا أقول اشترى
yani khobe gade faraw ndani dinga khalsi ngi maka nga fatamulla yani khalsi del aranya fatanga igana ba lakin khalsi del nak ni fatagumena ana fatanki nga khalsi ngi khobe mure faraw ndani ngene اشتروا يعني الكفر بالإيمان نا كافرهم فراغ مؤمنهم نا مؤمنهم فراغ كافرهم لا يدروا لا شيء إذا كي قول ده أربعة تورنا الله يكافرهم كي أنت أربعة تورنا الله كنا أنت فوق بكلا تونغ نيجا وكيا أنت فوق نقاشين بكلا تونغ شيء أنا ربوتشينه ولا هم عذاب يعني قتلنا الخيام كتنا عليم المؤمن ده نقول كي أنا قتلنا نعم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ولا يحسبن ولا يحسبن ولا تحسبن يلو كان ولا يحسبن الذين نيا فاعلون ولا يحسبن الذين يمون مغسما وكان ولا تحسبن الذين خمغ يمون جما ها أنت النبي نمغ يمون جما ده كفر كوبني كاسراه أنما نملي لهم نانتين كي الله غدا دوغون داني دا ngani yangan kata أنما خير لأنفسهم نانتي خير نياني إذا خير فتي دانغو أو غرانا أنما نملي لهم أو غرانا غادي إنما نملي لهم خران كي في لاني غات أنما أدو إنما خران كي في لاني أنما نملي لهم إنما نملي لهم ngada dugundenya kafir ni kudanga ikafra ko kenno ko nga igabbonen su dabarni nganti halakini nganti angan katana imagacima nanti kenga khayran li anfusihim nanti khairin ni idanga la innama numli lahum annama ndadugunde ngi danga ya lejadu isman ina fotalla ngidi junubu nyanga kafra ko kenno ko nga wala hum ajabu igana kara ko tabe algaman ko tan ngan kate ni danga muhinu jasandana den rogondi ndana gani jasandana gani idan daro janna ba yimbenga konan kenya nya sherro kontenga konan kenya nya sere jasantenga konan kenya meni chudan ken pri dire ngal degoro janna ba yimbe allah antonya sherro konto alkhaman ko tanga allah antonya sere jasanto alkhaman ko ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ما كان الله نياني ما كان الله ليجر المؤمنين على ما أنتم عليه الله أنت مؤمنين تقو كفونغا كافر أخوكي كما لا الله أنت مؤمنين تقو كن كما كوي قدام مخوبنا مؤمنين تقو كن كما الله أنت كن يانو ما كان الله ليجر المؤمنين أنكم شانكين فلي على ما أنتم عليه دوي نعم حتى يميز الخبيث من الطيب ما دنا كافر نلغا ني خني ني شراندي بكا يعني من الطيب بكا مؤمنين ما دنا كافر خني ني شراندي ني شغاندي بكا يعني مؤمنين يعني الخبيث الكافر المشرك العاصي من الطيب من المسلم والمؤمن والموحد الله نقول لنا ني خني بكنا يا ني شغاندي بكنا يا الله انت توقف في باني كما وما كان الله ليطلعكم على الغيب كم كافرني الله انت خايبين ديني خايبونا بقول شي كان كو يتلا فارين دا نجي مولدي لا فارين يا نانتي انا مؤمن دو كافراني بكم يبا لا الله تيار انت كاكو مؤمن abunna ka golle labarta alzaman ko ta shirbe ga mu'mini shirbe ga kafir albangeno Allah farake ta kanko hakunda anta ka ko ni ken walakin Allah yastabi min rusuli man yasha Allah wa shugande nyana yemme na ga kanuna nya khefare na nya annabi minne Allah ni ken shugande ka hakunta yindi ni khaybun ken khefaru ko na khaybun tu hakunta khaybu tu khante yindi ni khante tu yindi ni khayha na نعم
فآمنوا كننتم بالله تعالى ورسله كنتم الله خفارونا وإن تؤمنوا يلا كون كافني كننتم وتتقوا كذا كان الله يا كذا الله بتو فأجر تقادنا أجيم أخورنغني لكم أي خدا الخيام كوتا كذا ننتم شو نكن الله فلكم أجر عظيم الخيام كوتا تقادنا أخورنغني أي الجنة روي الله قال من يأخذ من المؤمن نعم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله يمنا مخشم ده يمكو بيجا خطونغنا خنو كنا بريبه الله قد كني الله قد كذا كني جلي فسانون تاعو جلي نابري يجا خطونغنا خنو كن كما إما شما يجي خطونغنا خندو هو خير له من خير يعني إذا بل هو شر له خطونغنا كن بنيا إذا لا سيطوقون ما الغمان كوتا ميغدي باغا غانكاخو ميغدي يقردم فادا نابريكي ببخلو دي خطونغنا كوكي مالا غدانيا كاتشينتي غا فنفنني يخنينا يعني يمم بيلي غاي agana yimbanen tontere yimbanen ngana khandim panana kafrin khutungenen khandim panana fana agana defo dimana ana yimmu ku fili tonto an linke ana futu ko problème ko ana ili du fana kadi agati ni ana maluka ana kanzuka ana maluka ana kanzuka aga kafiri aga khutungene lagana aga yannan katana na ndawri kitabe nga nanti Allah sallallahu alaihi wasallam kiyene maga akama aki الشغي قريب من الله قريب من الناس قريب إلى الجنة وأما البخيل يعني بعيد من الله بعيد من الناس قريب إلى النار السخي فننشري كتلا لنيه فننشري أدو الله تنتنياني أدو شرون تنتنياني أدو الجنة تنتنياني فننشري أما خدونغني أدو الله لا تنياني أدو شرون لا تنياني أدو جانب البنتين خدونغني الله تنتنى خدونغنا أبو ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله بمعنى هو خيرا لهم بل هو شر له سيطوقون أنت التوق باخا توقني فرانسين كوكو كرواتش كبيروني خلي كنيا تروني التوق إذا شمسان كل كيروني إذا كروات كنيا تروني التوق وكو تكيدو كنتني باخا جماعة كنيا في يعني نا كاتشينتنا نبنا كنيمكو كروات كيمكو باخا كيمكو يعني agam mondono agam koriki fadana agati yonga ana maluka ana kanzuka ana ma anga barin kebero na lakille nya faga nya katana kundume ya khutungane Allah gano tanga khutungana walillahi mirasu samawati wal ard ante nga khutungana ko tike na bure kun amma tunati kamputo nyerdo nyamputo nyeri i khayenda nan Allah ya nakina fe walillahi mirasu samawati asilu al-Qur'an nokona bani ngayere bani suratul hadid نعم هل سافا رجل من القرآن قرأ كي سورة الحديد كي نعم ولله ميراث السماوات والأرض أصل القرآن بان غير بان سورة الحديد كم بتنير دنيا بتنيري يخيوت أنا الله ياو أنك أنا كنت أنا كنت نابر أنك الله لا تقوى الله ني كم كدنيا كي خيوتو نعم والله بما تعملون خبير هذا فوقنا الله أشوتو فانتم قلّي لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. نعم حديث كذا نقرأ كندو بمعنى نرجع أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له شجاعا أقرع
ina kacintenya ana buri kenya ko kacintenya kacinteke akra ay meke khullu dal koti ko mi serebe koti ngani mena anyi menga kuranga kacinteke men kuranga kadal toxi buren caburanda toxi caburanda yana gana an kinyi kelli ke kundi yimu filanda ke to gana du futu fayde wujune sine toxi ndabakam wujune sine toxi ndabakam shuja'an akra khadori nam lahu jadibatan yinkollo fillane ko yinkollo fillane yutawaqu na kenya nganda nga khordum pade fo na nganda nga baxa yawmal qiyamah ko tanga ya'khudhu bila zamatihi agalla ngana tal allin ko fil la jamal lin ke yare ala ke yimme tontor ana ke yimme tontor ana du futu atra ana du fana agana ni defo ana illa to ana du futu kuminyanta agatu nga ana maluka ana kanzuka أنا مالك أنا كنزك نعم يعني بالصدقاء ثم يقول أنا مالك أنا كنزك ثم تلا الرسول الله هذه الآية ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم الآية نعم لقد سمع الله قول الذين لقد سمع الله قول الذين الذي يمون ديغا من مبودي الله ابي يمون ديغا من مبو ان يمكو بنيغتي ان الله فقير ونحن اغنياء يهودي ني نامbe kenko e jalla no fuqarinya allah gati man zal ladhi yuqridu allah qardan hasana idan muhammadu kaman wala sage tambunya murno iketa koyi من الذي يقرض الله قرضا حسنا يا لكو خانا تامبولون الله يا تامبون بوشري شري الله غانا نان تامبون تونا دوبلي نندانا كتي اتونا تامبو كيريكيا اتونا غولي سيلنيا يكومو كوادانا اي كونغا تامبول الله يا ما كنيا بي ما يتاندو وري محمد كمان افقارن كده اساغي تامبو موري ناجي يتي ان الله فقير ونحن اغنياء تو كوني بانني يهودي ني تيغا مني كان كتاب كو نعم سنكتب ما قالوا أو غرنا سنكتب أو غرنا سيكتب غرنا كتب فلاني إذا درامي بكم كندو ملا كده سفا نعم وقتلهم الأنبياء أدو قد يقال نبي يمون قال قد يقال كون كرني خلي أو غرنا وقتلهم أو غرنا وقتلوا يعني بفتح اللام والضم وقتلهم الأنبياء بغير حق هذا فتح تمون تيما نمبر نبي يمون ني كريتام بلغنا النبي نيمون غادي خري نانتي نانتونغي تالاي تاي خوشي راغا يدي كاري ونقول اويتني يكون كافرني دانا كوبن غادي كديغام بري كو نانتي الله نفقارنا ويتني دانا جوكو عذاب الحريق قد جاءنا بيمبي مبوي نانغان خاتنتم قد جاءنا بوي الحريق بوي كوا قد جاءنا بوي نانغان خاتن خاتمو اوغرنا ونقول اوغرنا ويقول الله يتني دانا ذوقوا عذاب الحريق ونقول بيتن دنا ذوقوا عذاب الحريق نعم ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد نانتي ذوقوا عذاب الحريق أتلوا القرآن نقوم نعم ولله ميراث السماوات أتلوا القرآن نقوم نعم نعم ذلك بما قدمت أيديهم وأن الله ليس بظلام للعبيد عندك يندان قتي دوري أبدا كو يهودي ني كتا كندو كو بني كتي الله نو فقارنيا يكون يعني باننينا عندك يندان قتي دوري غادي كتا كندو ده بما قدمت أيديهم بسبب ما قدمت أيديهم من الكفر يعني والشرك يعني يكافر كنت بنيا عندان قتي كتا كندو إدغام بركو ينجو بنيا عندان قتي كتا كندو وأن الله ليس بظلام للعبيد الله فتي نانا كوميشورا الله فتي ظالمون sakadana zallam tonyumundane be tonyumunde nga fumu buru magadangina ke ken zallam na zalimu tonyumundana ka zallam mubalagha nyankeno ken kalle ndangi yakana buru Allah fati tonyumundana komeshuda na dan tonyana nan nyandan kata Allah mayangan kate golle de nam
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. نعم أكين شربانك أيان تيجي يلا نفكرنا أتوني فنهاشو ابن أجوراء فنهاشو ابن أجوراء يعني أتون سراكنا وكو فنهاشو أي سرانكو فنهاشو ابن أجوراء أنتي إن الله فقير ونحن أغنياء أكين يعني التي نقدي تي نعم نشاكين فني الذين قالوا إن الله أهدى إلينا نتلا الله دنيا وشي كندنا الله نؤمن لرسول ننتي وما قودوا نتولي فارس دنا حتى يأتي بنا بقربان ما كمان دو قربان نجعل كتير قربان نيمان يكون عندنا ما والد فمبي باتنا إن قربان نجدبرني كم قابيلا أدو خونك هبيلا إذا ما فوتوا يا غريم باتنا يعني إذا قربان نجدبري قابيلا كني جدي كني شغنوا هبيلا خونك كني نقالنيا يعني جدي كده يلي جوده خالص تنجا بنشغلنا جرمي خونن ده جهان فدين شيء جهان دي كشيندي يمبغنا غنا شربي قلبو كنيا فوني خارجيا كنيا فوني خارجيا يعني قربان كو يكون فندو يانا فندو yimbeli na honen kalle mutu ada gida ni li jogo don to ada honen jagam di dem mutu yani ka cedi mo ma ti defete ne anti ara ke kitane ni karniya amma wala daraga de kari na ke daraga de kari do ya haranya batena sirfana be na shir kalle jo puduna qabila fana nam bo shir na kari qabila fana de ken jo puduna shir kalle shuganya duna bakken shir kalle pourcentage na qabila da ngara pourcentage ngana ba yande angana gol bure be jox sere suga daga dam batte nga takya nga gol sire kanu ko binya khat na non asal bi qurbani taakulu naru yimbe nga yigana yani yahudi ni nyande kenko sana hashu ande kenko ti allah yimende ladi muti kundanga nanti ima kawto ngondi ni ti fare shwa magana qurbani nyari ti yimbe nga yigana قل محمد أن أنت لنا قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فارو بني غرين كان النبي كان يدو دليل بانغان تو نيالي كتخيا كاغا كيبي ينكو يدو اداري كتخيا يدو قربان كيبي ينكو وبالذي قلتم فلما قتلتموه من يخغر كوم بارغني كري قد زكريا كري قد يحيى كري قد شعيا كري اغا النبي نيمو ني خفار يعني قد كريا نعم إن كنتم صادقين يلي جيغامي كي خغركو نانتي الله دا لاي دو موتو خكوندنا نانتي كانا ما تو نيتي فاريشوا ما فاريكي دو قربانو كينتو فونيا غنار كتاغا باتي فونيا غنار كتاغا يلي تو موتو غنا خاكي جيغامي ما لي خادي درغاني كري تو مونتا فتا غارانتي نانا خايا خانا خايون كي نغا باتاتان نعم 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 فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير فإن كذبوك يلي كو يهوديني كو كتابي غانكو كو كافريني يغنانكي النبي لغا نانغاراندي إذا فارغ غارا دالي ينكالي مني فقد كذب رسل من قبل إذا فرجل دار الله إن كان يمني جاءوا بالبينات كل نسيان يلي كو كافر نيغان دارانديو كو يهودي نيغان دارانديو كو مشرك نيغان داراندي فقد كذب رسل من قبلك إذا فرجل دار الله إن كان يو جاءوا فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات فاروكو دو دليل بانغانتو نيالي كاتيا دليل بانغانتو يدو كنيالي كا يدو كوافيين فو خورو نيالي كاتيا نبي الله موسى دو كنيا مالا ما غنا فيتا غنا كاتينكي ما كان
agani kiteli jiba da baga da nyelu kania ko mi kural la bam ko nga nagaya e nabi la isa amani karafurun birandiniya amani finkra tetu ya amani shatin don jarna e dalil bangan to dangini ko ngaba kawasini dangini ko ngaba yani والزبر إلو قبو اللي قبو كتاب زبر زبور بمعنى أولى الكتاب والكتاب المنير إلو كتاب النور انقاري كتيا أوخرا قد جاءوا بالبينات والزبر وبالكتاب المنير والكتاب المنير ولا وبالكتاب المنير كني خرج كتاب هايته أما نا واو يري واو نير أكف تفسيرنا التفسير جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير إذا كتاب النور تلك نقول أنا تندعى الكتاب المنير أنا التوراة نعم خير كتاب كشوات غنير كتاب النور أنتو كل نجدر كمو يسون الكتاب المنير يسون نور أنتو يعني نعم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزها عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور يمكن تجوني كالك يخشوا ينتمي كل نفس ذائقة الموت يعني يمكن تنشوني كالك خاصو ينتمي يمكن تنشو يعني بتي كي آية ينقى يعني كوبني يمكن دانتيا كي الله نبي يمكن تنيا الله قالي كل من عليها فاني malaika nunti awo kuntenyi nyeka mawo kunika munyawo agati bimana kullu shay'in haliku kembire malaika nullo yoki gante yittu kube asuro keta asu yitundo to ba kullu shay'in halikun fonchu halakinya makenya fe iqaro keta koy kembire ngaka munganyi nyekente de kullu man alayya kendi telefoni de ngali nyinga malaika ni stakento kuda nakena agati kullu nafsin za'iqatul yani jamadu ninti takkanto ko hada ngakiya ba yonkin to ko agati bane kullu yani kullu shay'in halikun ashuro kan na kullu nafsin za'iqatul maut yonkin ta juni kallake gasho tamiya hari borgo nyillenya har ture ndi din ko yemo hari khindi ndi ro yemo hari silme ndi ro yemo kullu nafsin za'iqatul maut ashuni kallake gasho ashuni tamiya وإنما توفون أجوركم كما نقول الله منتين خقول لنتو قادين تمان تنسين خيا يوم القيامة القيامة كوتا الله أنا تقفوني قول لنتو تمان تنسين يا القيامة كوتا يا فمن يحزح عن سرد الله جنان كسي بكا جانب يندلو ينا أقد الله تندي بكا جانب يندلنا وأدخل الجنة أقد اللوندي الجنة يا فقد فاز كوني كن كمان ينغني كوني كن كمان يندي تقوورن كتا الله غنو غنيندي الله غنا تقوورن يمودنا نولا توندي بكا أكوني فيلينا يعني أوكا كريم الله غنا أودو كنجي مالماو وما الحياة الدنيا دنا غرانتا هم بسبب شوا إلا متاع الغرور ما غانتا مرسين دخلني العيش في الدنيا يعني غرور يغر الإنسان دون أدري على هذا من مرختيا ما كان يفعل نما أم فريغون بكا شيء فريغون بكا نيخه نجد راسو لمني وسجرين درم وبانيا ندو أنشلة تانغلو سخا أم بيجا شيندو نيكوندو فنشي جنا تمونا ني أنا كتلو نانكوتني كي خنيان كندن تانغده يعني دونا كدران تاو كندو نمرسل دونا نغماني تا عنده خير كما دغلا رانتو خنيميا يقول الإنسان يعني الله هذا مر من مرسل يعني كي دونا كبير كندو كبير فدي دوما تعلمني ما لا يات الدنيا إلا متاع الغرور نعم لتبلغن في